يكون في إسلام أبي بكر الصديق أو إثبات إسلام أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه من ناحية الطرف السني، ومن ناحية الطرف الشيعي إثبات كفر أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. طبعا إن شاء الله المداخلات هنحترم بعد، ما في حد هيخفض الصوت على التاني، صوتي هيبقى واضح عنده زي ما هو صوته إن شاء الله واضح عندي، والأمور تمام بإذن الله تعالى، وهو سمعني كويس وأنا الآن سمعه كويس. المداخلة هتكون 3 دقائق بإذن الله تعالى لي، و3 دقائق لي إن شاء الله. لا 3 دقائق قليل. طب 5 دقائق؟ أقل شيء. 10 دقائق في 10 دقائق. أنت لا تحكم. أي ما فيش مشكلة، احنا بنتناقش، ما فيش مشكلة. أنت لست بحكم على المناظرة. طيب أنت عايز 10 دقائق، ما فيش مشكلة، 10 دقائق إن شاء الله. اسكت لا حول ولا قوة إلا بالله. ليس لك فقط أن تتكلم، بل أنت اقترح واسألني يا شيخ حسن الله يري، هل أنت توافق؟ طيب حضرتك عايز كام؟ حضرتك عايز كام؟ أي لا تحكم هكذا 3 دقائق. حضرتك عايزة كام؟ حضرتك عايزة كام؟ 5 ب5 إن شاء الله؟ ليس خلافة عمر بن الخطاب. 5 ب5 إن شاء الله. 5 ب5 إن شاء الله. 10 ف10. 10 ف10. 10 ف10 إن شاء الله، ما فيش مشكلة. 10 دقائق يا إخوانا، ب10 دقائق إن شاء الله. طيب الله المستعان. أنا تخفض صوتي في قناتك. لا ما في خفض صوت في قناتك ولا في قناتي إن شاء الله. لن أخفض صوتك في قناتي إلا أن تصب. لا إله إلا الله. إذا شتمت طيب. وسببت وخرجت من دائرة الأدب فهذا شيء آخر، وأنا لا أفعل ذلك. لا إن شاء الله ما في، إن شاء الله لن تجد مني إلا خيرا. طالما اسكت يا وليد، اسمعك، دعني أتكلم. طالما أنت في دائرة الأدب والاحترام والمحاورة العلمية أنا لا أخفض صوتك، وأتوقع منك نفس الشيء، أن لا تخفض صوتي عندك لكي المشاهدين إنهم يشاهدوا ويسمعوا كلامي، بل وهم بعد ذلك يحكمون ويقيمون دليل من هو أقوى، دليل وليد إسماعيل أم دليل حسن الله ياري، بل إنهم يحكمون. وأنا لا أسب ولا أشتم ولا ألعن، ولكن أقدم إليكم براهين من كتبكم، فلا تخفض صوتي عندك كما أنا لا أخفض صوتك عندي في قناتي إلا أن تسب وتشتم. أي نعم. طيب أولا ابتداء إن شاء الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين، لأن هي المناظرة الأولى بتاعته، فإن شاء الله نبتدي بإذن الله تعالى. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين والعدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا ابتداء أنا أثبت إسلام أبي بكر الصديق بمسألة. لماذا أنت أولا؟ لماذا أنت؟ لأن المناظرة أنت اخترت العنوان، حضرتك أنت اللي اخترت العنوان. لا دقيقة أتكلم، لا تقاطعني بارك الله بك. حضرتك أنت اللي اخترت العنوان. تختار وأنت لا تحكم كل شيء. ما هو حضرتك أنت اللي اخترت، أنت اللي هتنهي المناظرة. دعني أتكلم. دعني أتكلم. لو كان كلامي خطأ لا تقبل قل لا أقبل، ولكن دع أتكلم. هذا ليس المناظرة الأولى، هذه المناظرة الثانية بيني وبينك. يا عم أنت بتتكلم من 8 سنين، وكانت المناظرة في عندك أنت يا أستاذ. هذه المناظرة الأولى، الثانية لك أنت. دوري وأنا أتكلم. بدأنا الهروب. مشاهدينا الكرام، في المناظرة السابقة هو بدأ بالكلام، الآن لا حول ولا قوة إلا بالله. إنا لله وإنا إليه راجعون. كيف؟ من أعطاك هذا الحق أن تبدأ بالاستدلال؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. أنا أبدأ بالاستدلال. هذه أليس أنت من اخترت؟ لا القناة موجودة والصوت سليم. أليس أنت من اخترت عنوان المناظرة؟ أليس أنت من اخترت عنوان المناظرة؟ أنت اخترت عنوانا وأنا اخترت. أليس أنت اخترت عنوان هذه المناظرة؟ فهذا يساوى. يا أستاذ أليس أنت من اخترت عنوان المناظرة؟ بلاش الكلمات دي. تدل إلا بالقرآن وإلا بالكتاب. يا أستاذ أليس أنت من اخترت عنوان المناظرة؟ إذن المناظرة الثانية يا أستاذ ده عرف سائد بين المتناظرين. لا يا أستاذ هذه هي المناظرة الثانية. يا أستاذ لو سمحت اهدى، ما تخاف، اهدى.
عايزين أنت بس الذي تخاف. على فكرة على أنت فكرة الذي تخاف. على فكرة على أنت. فكرة على فكرة أنا على لا فكرة أستدل إلا بالكتاب على فكرة يعني أنا هستدل بالبطيخ يا أستاذ يا أستاذ يا أستاذ يا أستاذ. أنت مرتبك ليه؟ أنت مرتبك ليه؟ أنت مرتبك ليه؟ الحمد لله واعترفت. أنت مرتبك ليه؟ أنت مرتبك ليه؟ أنت مرتبك ليه؟ اعترفت بكفر أبي بكر. الحمد أنت لله. مرتبك ليه؟ أنت مرتبك ليه؟ أنت مرتبك ليه؟ إيه. أنت مرتبك ليه؟ اهدى بس اهدى لماذا اهدى لا اهدى اهدى لا اهدى تأذن اهدى لي أن حبيبي أبدأ اهدى بالمناظرة؟ حبيبي أنا اهدى اهدى أبدأ. اهدى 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 حبيبي اهدى حبيبي. حضرتك اللي اخترت العنوان، يعني انا المفروض ان انا اثبت ايمان ابي بكر الصديق. لحضرتك المناظره الثانيه المفروض انت اللي بتبدا، لان انا اللي اخترت العنوان، الا وهو في مساله العصمه في كتاب الله عز وجل. ده عرف سائد حضرتك، ده عرف سائد. اما ان انت بتكلمني حضرتك من 8 سنين. لو سمحت حضرتك بص، انا هقول لحضرتك حاجه. انا لن اخذ 10 دقائق. اديني دقيقه واحده واتكلم انت بعدها، ماشي؟ دقيقه واحده، يعني المداخله بتاعتي دقيقه واحده. الآن دوري. الدقيقه دقيقه لو سمحت دقيقه واحده انا دقيقه واحده أتكلم. اتفضل حتى الدقيقه مش راضي. أجيب على ما طرحته. اتفضل. أجيب على ما طرحته. اتفضل. أي أشكرك بارك الله بك. أولا إن الناس يكتبون إلي بالتكست وهم يقولون صوتي منخفض في قناتك، وأنا أتوقع منك هذا الأسلوب، أنكم تخافون، وإنكم بل في الخوف مما أنا سوف أقدم إليكم. أنا لا إن شاء الله تبارك وتعالى لا أستدل إلا بالقرآن، ولا أستدل إلا بالسنة التي أنتم رويتم في كتبكم مع تصحيح الروايات والأحاديث، ومن ذلك إن شاء الله تبارك وتعالى أثبت مقصودي. وأما ما قلت فلأجل ذلك إنك خفضت صوتي في قناتك. أما ما قلت إنك تبدأ أولا لأنني اخترت الموضوع، وهذا المناظرة الأولى بيننا، وهذا كذب منك كما هو دعبك، وأنت لا تستحي من الله. هذا المناظرة الثانية، وهذه بل استمرار لتلك المناظرة، لأنك هربت من تلك المناظرة، وإنك اخترت موضوعا وأنا اخترت موضوعا، فهذا من تلك الناحية بيننا مساواة ولا فضيلة لأحد على الآخر. من ذلك الناحية بيننا مساواة. أما المناظرة الأولى أنت بدأت بالكلام، انظر إلى التسجيل يا أستاذ. أنت بتتكلم في 8 سنين، حضرتك بتتكلم في 8 سنين. اسكت لا تقاطعني، اسكت. وهذه المناظرة الثانية. حسن ياري سمعني إن شاء الله. أنا أبدأ بالكلام فالحمد لله رب العالمين. حسن ياري دقيقة واحدة أنا أخذ في المقدمة بتاعتي دقيقة واحدة، خد 10 دقائق، دقيقة واحدة بس، دقيقة واحدة، يعني أنا أبدأ بدقيقة واحدة وبعدين أنت خد 10 دقائق. من حقي أن أبدأ. لا مش من حقك، ليس من حقك. أنت من طلبت. أنت من طلبت دقيقة واحدة. أعطيك أن تبدأ، ولكن أسألك سؤالا، لماذا هذا الخوف؟ أنت بدأت المناظرة الأولى، أنت بدأت بالكلام يا رجل. أنت بتتكلم في 8 سنوات وعلى قناتك يا رجل. أنت بتتكلم في 8 سنوات وعلى قناتك يا رجل. أنا شغلت أمس المناظرة عندي وكل رأى من هرب. أنا شغلت المناظرة عندي أمس على قناتي وكل عالم من هرب. الآن أبدأ توكل على الله. أنا عايز دقيقة واحدة بس، دقيقة واحدة. احسبوها معايا يا أخوان. شغل التوقيت عندك. هذا كرم مني. أكيد كرم منك إن شاء الله. أكيد كرم منك. وجودا مني والتفضل من الشيعة، هذا صدقة من الزهراء ومن شيعة آل محمد عليهم السلام. يا عم اعتبرها أي شيء إن شاء الله. ما فيش مشكلة بإذن الله. الدقيقة. الحمد لله رب العالمين تعودتم على أكل الناس. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أبدأ المناظرة مباشرة بسؤال صاروخي، وأتحداه أن يجيب في إسلام أبي بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه. أسأله سؤال مباشر، ويعني أترجى الشيعة أن يجعلوه يجاوب، ولن يجاوب. أنا أعلم ذلك لأنه سيهزم في أول دقيقة. ألا وهو السيدة المسلمة أسماء
بنت عميس عندما تزوجت أبي بكر الصديق كان كافرا أم مسلما؟ كان كافرا أم مسلما؟ وانتهت المناظرة. تفضل. نعم انتهى. الآن 10 دقائق لي. تفضل جاوب. تفضل جاوب. لا ولا تقاطعني كما تفضل جاوب. تفضل جاوب. تفضل جاوب. لا أنا لا أجيبك حتى تعطيني هذا من عندك أن لا تقاطعني. اتفضل جاوب بس تجاوب. أنا أجيبك ولكن هل اتفضل جاوب وخد ال10 دقايق. أعطي قولك. تفضل جاوب وخد ال10 دقايق. لا أبدا. تفضل. السيدة أسماء بنت عميس عندما تزوجت أبي بكر الصديق هل كان مسلما أم كافرا؟ بس مش عايز السؤال ده. تفضل. إذا أنا انتهت المناظرة. بالجواب فليس لك حق المقاطعة. اتفضل جاوب. هذا الكلام تفضل جاوب. ما فيش مشكلة بس اتفضل جاوب. تتعهد. أعطيتك 9 دقايق. تفضل جاوب. تفضل جاوب. أشكرك بارك الله بك. أحسنتم وبوركت. مشاهدينا الكرام ما هو سألنا فجوابه جدا سهل. فالرجل بل يريد إذا هو يريد أن يثبت لنا إسلام أبي بكر الظاهري كما كان لكثير من المنافقين أنهم كانوا يعاملون معاملة المسلمين فينكحون وينكحون ويرثون ويورثون، فنحن لا ننكر ذلك. وهذا الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. انتهت المناظرة. امشي يلا. امشي يلا. امشي يلا. انت بتتكلم في إسلام يلا. انت بتتكلم في إسلام. بتتكلم في إسلام. تقول إسلام ظاهري. أنت ما كلمت في الإيمان. شيخكم لا يفرق. الآن ظهر الحق ولله الحمد لله. هو ده اللي أنا عايزه. عايزك صاغرا. أقسم بالله أنا صابر عليك من أول أمس حتى تكون صاغرا. الآن أنت تتكلم في الإسلام الظاهري. أنت لم تتكلم عن الإيمان. نحن نتكلم عن الإسلام. نحن نتكلم عن الإسلام. نتكلم عن الإسلام. عن الإسلام الإسلام. نحن نتكلم عن الإسلام. أسماء بنت عميس. أسماء بنت عميس. أسماء بنت عميس سقط. الآن بقى أصبح هناك إسلام ظاهري وإسلام باطني. هل أسماء بنت عميس والله ما سيبك. والله لا خليك طفل صغير. أنا ساكت عليك أساسا. أنا ساكت عليك. وفي أول المناظرة أخطأت في عمر بن الخطاب ومررتها، وأمس برضو مررتها عندما تكلمت معي وسجلت التسجيل على أني أهرب، وأنت الذي تعلم أنك تهرب. نحن لا نتكلم عن الإسلام ظاهريا. نحن لا نتكلم عن الإسلام ظاهريا، فالباطن لا يعلمه إلا الله عز وجل. فنحن نتكلم. وسألتك سؤال وأنهيته. هل الله عز وجل أخبر بأن باطن أبو بكر الصديق نفاقا؟ تفضل. فين؟ اتفضل. أولا تقر أمام الناس. الآن تقر أمام الناس أن السيدة أسماء بنت عميس عندما تزوجت أبي بكر الصديق كان مسلما. هل تقر بذلك؟ الرجل لا يفرق بين الإيمان وبين الإسلام. المناظرة يا أحبة. الجواب. اتفضل الجواب. اتفضل. هذا من أدبك يا أيها العمري. ده من أدبك. ده أنا هديك ب60 جزمة يا أوسخ جزمة. امشي يلا. انتهت المناظرة. امشي يلا. امشي يا ابن الجزمة. شوف بقى أكتر من كده. امشي يا ابن الجزمة. يلا اقفلوا عليه. امشي يا ابن الجزمة. امشي. لا والله ما اصبر. خلاص نرفزني. خلاص انسوا. صابر عليه من اول امس، وصابر عليه امس وشتمني، وصابر عليه النهارده، وبدايه المناظره مش راضي يقبل في روابط، ويجي يقول لك الحكايه والروايه. تمام. سبحان الله. ولما تيجي تكلمه عنوان المناظره إسلام أبي بكر الصديق أم كفر أبي بكر الصديق. أنا أثبت الإسلام وهو يثبت الكفر. الآن عندما سألته السؤال وقلت له السيدة أسماء بنت عميس عندما تزوجت أبي بكر الصديق هل كان مسلما أم كافرا؟ قال لك إسلام ظاهريا. وهيبتدي أول المسألة
سهلة هي، خلاص انتهت المناظرة. وعدتكم ان انا انهي المناظرة في اول دقيقة، والله الذي لا اله الا هو. لو اجتمع علماءهم جميعا، لو اجتمع علماءهم جميعا